اليومي. يقدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل. هاني جاي معك، هاني جاي. بصح هناك ديني العاقل، هناك ديني. لو كان درت معاك النية وغتني وما دخلت لي في العاقل عباك. معليش، اروح اروح. ندخل. ادخل ليه؟ ما كان حتى واحد. ما كان حتى واحد، ما كان حتى واحد. هاي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. ريح في الكرسي، ريح. ريح في الكرسي. هو الكرسي واعر. انت حابب تخدم؟ إيه ريح normal، ريح. ريح في الكرسي، ان شاء الله نكونوا ان شاء الله. ان شاء الله نكونوا قدها ان شاء الله. ريح. هو الريح، هاي كيف ما نريحش. الريح. ايه فهمتك، راك حاب دير لي test. ايوا. انا ما نديرناش la caisse. أو على بالي. اوا. اسمع، وجاك client انا كيفاش تهضر معاه؟ إيه، بصح هكا تخرجني مع face à face هكايا. عادية، خدمة لازم تقابل. او نحمر لك وجهك، نحمر لك وجهك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل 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 تفضل. زيد فضلك. الله يسلمك. هاك شد عليا. هاك مريض، هاك في حالة. ولي عمر. كيف؟ انت pharmacien ولا طبيب؟ أو كيف واش راك تشوف هنا؟ épicerie هنايا. pharmacie الله يبارك. période d'essai. مازال ما سرحش. واش قلت له؟ قلت له بلي باك الموديل هاك تعرف. الله يحفظك، بارك الله فيك. صاحبي. شوف سربي له، سربي السي. هاك مريض. هاك مريض، ربي يجيب الشفاء إن شاء الله. ثم. هذه أو هنا. هي كتيبة تاع طبيب. كاتب بستيلو. عطيلو، عطيلو. عطيلو أنت؟ عطيلو تا. هذه تجي هاي. قول لي. هاني شوكي. والله آخر شو هذا أقول لك والله. شو مريض بالصحة شغل. ثم. ثم. هاي بستيلو. هو كاينة هذه كاينة. سي ري فو ري. بالي هذا جبتو جديد. جبتو جديد هذا. هو جابني. بعث له pharmacien. معلم جديد. اسمع، شفنا معاك les bavettes واش بقاو تجيبهم؟ ياك عطاها لك الطبيب. مازالك تحوس على les bavettes نتايا. انت واش راح لك خي؟ هو المعلم جديد. هو المعلم. شوف لازم نحت عليه. راك دير هكذا فاهم. يعطيهم له. واش كاين تجيب؟ لا حق. اسمح لنا خويا، Doliprane ما كاش، كاين باراسيتامول كاين. كاين باراسيتامول. كاين باراسيتامول. هذا كاع باراسيتامول. هذاك هي باراسيتامول يصح، كي يريح الراس يريح كلش. هذا ماشي Doliprane. وانت ماشي داخل. يا ودي انا هنا واعرة، وكان ديرني 6 في كراسة، شوف 6 في الغاشي، ولا ديرني agent sécurité. ماشي تاع خدمة انت، ماشي تاع خدمة. انت ماشي تاع خدمة. نجيب لك قهاوي. خرج خرج. خلاص خمم خمم ماني. خرج خلاص خرج. خمم صح، عنده الحق يا خمم فيه وخمم في هذا ثاني بالك يخرج عليك. شنو هذا؟ شوف لا ساعدك. تعمل CV هذا؟ يعني شوف هذا المهمة ديالي. نعم. هادو كاع انت؟ لا لا، هذا انا كاع هادو. تقصير. اريد هذا واش قدرت يا خويا، ايوا ما يكفوش. Bon، عندك هذه 3 4 chiffres جوزيهم. واش ديري dossier تاع la CNAS؟ واش من dossier هذا؟ اللي قلت لك عليه من قبل. نسيت. انت عندك شحال والخدمة حابسه، علاش ما درتش recrutement من قبل؟ ما كانش عندي الوقت، en plus الحومه هذه هبلوني. اسمعي، j'espère تقدري تريقلي les trucs administratifs. انا ندير غير اللي نقدر عليه. اه oui، ولا تقدري عليه هذا وشنو هو؟ Comptabilité، management، traitement des ordonnances. Les trucs administratifs. وليدي، نصيب عندك هذا الدواء. هذا كان خالتي ذهبيه، يعطيني بكر الشيفه ديالك. اه وليدي، نسيتها في الدار. بصح لازم تخلصيها هكذا خالتي ذهبيه. هيا كيفاش راح ندير دوكا؟ وانا كاش راح ندير دوكا خالتي ذهبيه؟ ايه صح، هكا قول لي تخدموا سوا وتخلي ورجال ترموهم في التروطوارات ها. مازالك تدور هنا نتايا. هكا يا فريد، ها وتي يا فريد، اشفع عليها خالتي ذهبيه. راك تشوفي جاب طفله تخدم وخلى رجال قاعدين ما يخدموش. شوف، اليوم انا نخدمك، روح اطلع للدار عند عمك صالح، قول له يحوس في sac ي القديم يلقى لك شيفة، جيبها لي وارواح. نقول له راهي في كوزينه وين ال buffet، فوق ال buffet ولا تحت البنك، مازال تحطوه صبابه تحت البنك. خالتي ذهبيه، خالتي ذهبيه، هذاك الماريو قديم لا فوق couloir، اعطيني سومه خلينا نقلب له البيع. انايا شادين في القديم غير قديم قديم. خالتي ذهبيه، الكوزينة تاعك راهي humidité، خذي رايي، نعرف واحد صاحبي سباغ fort يردها لك. شو ساتيني نقول لك حاجه. دركا قلت لك روح جيب لي كارطه ولا شوف لي داري كيفاش راهي، روح قلت لك روح جيب لي كارطه. شوفي لي خالتي ذهبية باش يخدمني واحد. إيه روح برك، درك نشوف لك معاه، روح. إيه خلاص شوفي معاه. إيه روح جيب لي كارطه. إيما وهاد الشابة مخطوبه ولا مزوجه؟ انا ما على باليش خالتي ذهبيه، على بالك انت من ال carte chifa لل salon direct على l'autoroute. خالتي ذهبية ما متزوجة ما مخطوبه، كنت قادر تقصيني نقول لك. وفرحانه لو كان عطا ربي راكي في دارك تربي في ولادك وتخلي الرجال يخدموا. خالتي ذهبية، ما قلتي ليش ال sac واش من couleur، لا rose bonbon ولا خزي؟ او راح تهبلني انت يا دركا على كارطه، قول لعمك صالح هو على بالو وين. على بالو عمي صالح. يا ربي اطلع اطلع يا اسمعوا في الدار، هو في الدار. روح جيب لي كارطه يرحم والديك، يا يما راح يهبلني هذا الطفل. ها هاكي خالتي ذهبية، ما جا يعطيها لي عمي صالح ما حبش يأمن، وانا ندقدق ويقول لي شكون، وانا ندقدق ويقول لي شكون، وانا ندق حول تعرف شكون. هو راه في الدار. هاو جاي مورايا ولا غير جاي مورايا، انا سبقته. واش يجي يدير عندي انا؟ واش يجي يدير؟ واش يجي يدير؟ قال لك فريد la tension هبطت له. قول له راهي مليحة، راهي مريقليه على الشعرة، يريح في الدار برك. على مسكين خليه يجي. مين يا ليلى يجي؟ كان يجي يريح في هذاك الكرسي ما ينوضش حتى نغلقو. OK. فريد هذيك plaque تاع الصور تاع خدامين ما تنحوهاش. ديروا جاتك وقيله، انا معلقها لك في وجهك ياك. انا قلت ستو خدامه خلاص. خمسة في عينيك. مازال يسحق خدامه. ها الله يبارك الله يبارك. قلت له اسمع، هذوك les pâtes ماشي ديالك. هو تا حاشاك وحاشا قدرك. ماشي ديالك، impossible. هو c'est ma pâte، si si. Oui. Oui. كارطه جبتها؟ جبتها كارطه هنا. اما انا نفد les pâtes ديالك وقلع. يسكت روح برك. بزاف. ها يا خاوتنا تقول راح تمدوا لنا فيزا لهنا والله العظيم. ها يا خالتي، هاي ادخل هبط تم التاق، هبط قاعد معلق لينا ثم انا. هاي سقموا روحكم. هاي واش هاد السليمة هادي؟ قول شو خلك تجيب الغاشي؟ فريد la pharmacie تاعك الناس كاع سمعت بها يا ودي، روح انا ندبر راسي، روح ادخل ادخل. اسمع هادو كاع يروحوا منك، اسمع. روح روح. هاي هاي هاي، اعطينا من بعد احنا نعيطوا لكم. هاي راسي. الصباح وحنا واقفين وما استقبلتوناش. راسك علينا انت. ايه دوك تشوفوا هاد ال serviettes كامل يروحوا la poubelle، بعد يقول لك ما عطيتوناش كيما العادة، باينة الحكاية. هاي قال لك واحد روحي تقرايتي. هاي تلعب بالريراي، هاي طاكون معرفة، يا avant-centre عندكم numéro 10 هاك هاك. انت يا لا شاد شاد. ديرها طويل. شاد شاد. الحاج ماش راح ينحمم مريض الحاج، يا باك ما على بالوش ولا قولوا له. فريد فريد وليدي ال CV. يا عمي صالح، يا عمي صالح، كش ما قعد لك CV؟ انت ال CV ديالك السطر الاخراني عندهم 20 سنة من اللي كتبوه. فريد، c'est bon، هم les CV كاع راهم هنا، هم واجدين. وال CV تاعي؟ وعمي صالح انت جيت retard، هذو كاع ندفعوا صباح. يا معليش، كي جيت عمي صالح وليد حومه وخالتي ذهبية ووليدك العربي، معليش هار هار. لا حي يدك، انا نمدو ال PDG direct. وليدي فريد، ال CV تاعي خدمني برك، نحكم لك هذه الماشينه والله غير انا نمسحها وحاجه ما تخصها وانا اللي نكيل بها. اطلقها بك الماشينه عمي صالح، هذا ما كان. اطلق لي الماشينه تريح، هذا ما كان عمي صالح. صح. فريد وليدي. عمي صالح. شوف لي واش راهي la tension. لاباس، عليك الخير عمي صالح، لاباس. فريد، طلعهم عندنا نعيمه الادارة. نعيمه. عمي صالح ما زالت البركة، ما تقلقش ان شاء الله. زعما يقبلوا لي CV تاعي؟ يا ودي بركة عمي صالح، تطنو من بلاصتك نحصلوا بك بركة. السلام عليكم. كيفاه؟ السلام عليكم. هو يهدر هكا. تما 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 جيت على جال هذيك الورقة سمعتها في الزجاجة هذيك تاع برا، تما تحوسوا واحد يجي كل يوم. فهمت فهمت فهمت. فهمتك فهمتك. تما يجي كل يوم باش après ترفوه. فهمت فهمت فهمت. فهمتك. يسمى انت تحوس على الخدمة. يعطيك الصحة. هذيك بلاكه اللي كاتب على القا برا. هذيك بلاكه صاحبي، صبنا خدام c'est bon. ما لا قبلوا لي ال dossier تاعي، يعطيك الصحة سي فريد. انت الحاج normalement خلاص لك les unités، راك تكونيكتي بال zéro. راك غلط، انا يكونيكتي ب les réserves. ال réserve تسمى تقعد في الدار وهما يخلصوك. هو حب يقول لك باللي محسوب انت تقعد في الدار، تقعد لين تريت ما تخدمش، ريح في الدار. يعطيك الصحة، راك فهمت، تاك فهمت فهمت فهمت. او انا نفهم انايا. انت تفهم، على بالي تفهم. نعاود لك باش تفهم مليح. لا لا ما تعاودليش يا حمر وجهك، خلاص فهمتك. نعاود لك مرة باش تفهم مليح. ايه على بالي واش تهدر فريد. يا فريد اروح اروح، طلعت لي la tension ليا انايا. ليلى، les cartes chifa تاع مقبل وين راهم؟ اصبر. دارها بيا ال PC، ما تسوفغارداوش. شفت؟ يا اسمع الفيس، لو كان تدي عمك صالح وتروحوا تشوفوا الدنيا تخرجوا منها ماشي خير. عمك الدنيا ما فيهاش غير فريد ال pharmacien، فيها الدنيا، فيها البحور، les piscines، فيها les restaurants، فيها الدنيا فيها. يا فريد شوفوا مسكين هو عيان. خلاص ما قلناش. اسمع مازالك هنا، روح اديه، روح روح باع لارجي، روح روح. يا فريد نعل بليس، عمي صالح راهو مريض وانا راني داير معاه garde-malade. عباك يروح لنا عمي صالح يروح، تروح خسارة كبيرة عمي صالح يروح. اي اي ياه دوك الناس هادي vétérinaire حبت postuler pharmacie. استو شوفوا هادي بوح عليا. مش كاين، قولي والله. هادي سكرتير حابة تجي تخدم في la pharmacie. عليا انت واش قريتي باش غادي تخدمي pharmacie؟ قالت management حاجاك. الله يبارك. management، قالت manage، اش معناتها management هذيا؟ هو هذه l'affaire لقينا management، لقينا ماشينه هذيا نبيعوها ندخلوا فيها تقرقيبه. اش معناتها management هذيا؟ ليلى قولي لي يرحم بابك، اش معناتها management؟ شحال فهمونا هذا دوك؟ تما يعني انت تهضر في بلاصة واحد كيما انت وعمي صالح سوا سوا، بصح شنو يخلصك وتريح في الدار؟ اوه لاقت بيا هذه، قاعد في الدار ونخلص. عمي صالح عباك باللي لازم تخلصني. كاين برا. كي تبرا ان شاء الله تحصلوا في المرض، خلصوا دينكم ما تاكلوش عرق الناس. فريد bien sûr bien sûr. ومن بعد كي تروح العمرة تواتيك. تنفس تنفس، اوف هكاك هجبت وخرج. يا عمي صالح وش بك؟ اي او في حاله ليلى وفي حاله. يا ودي عيطوا لخالتي يا دبيه الديل، وكان يقيبس لي هنا نباصي بيه انا. اي c'est bon فريد، عيط لهم وقيلا لحقت ساعته. يا ودي روح راك طولت. عمي صالح، عمي صالح. هي ليلى وقيلا قيبس على بالك. روحي نبدا. ما نقدرش نوضو، imagine يكون مثلا نحصل به. الصالحة. يا صالح ما تخليناش يا صالح، يا صالح. خالتي ذهبية خلي واقيلا وراقد على بالك. بسم الله الرحمن الرحيم. هاكي هنا وانت راك هنا. مالف يرقد هكذا، مالف. مالف يرقد الليل والنهار، وكمان نغزوش هكذا ما يفطنش. سبحان الله خالتي ذهبية خارج ليا، انا في الدار ولا غير ينقصوني من الصبع الكبير. هاي روح. ايه روحوا روحوا روحوا. ايوه انا خليت ال CV عنده، كي تسحقوني باش نوضو عيطوا لي. خليت ال CV من بعد نحطوه تحت قجر كالعادة راك تعرف. اسمع او برا عمي صالح على بالك لازم يخلصوك. روح روح يخلصوك. بصح حتى دوك تقولها لي خليته حتى كي راه. اسمع فريد غاشي لو برا وصلنا في la réponse. اسمع اليوم بدك تخدم انت، راك خدام وغاشي لو برا، روح استفاد. اوه هذه هضره شابه. عمي صالح بسمعها شنو صاحبي دوك تخلصني. كاين برا. ال CV تاعي اليوم نديها انايا. فريد اسمع عيط لخالتي ذهبية بالك تعرف تنوضو بالقرصه تاعها. انا دبر راسو ينوض يخلصني من بعد يحب يموت على روحه يموت. والله اللي نسالوا له دراهم دوكا يلعبها مريض، انا حنموت اني. خلصوا لديكم محمد ومن بعد موت على روحك. فريد موت تعطي راحة. هذه باك ديري له هكذا بالك ليلة هذه مليحة بالك تعاود تردو. قدم لكم هذا البرنامج برعاية موبيليس. موبيليس، معا نصنع المستقبل.